طلعنا طبينا المكان. ايش بيك؟ ضاع. شو؟ طبشي بعيني. شو افتح عينك؟ طبشي بعيني. طبشي تحرج تحرج. بس افتحها. شو؟ باعيها. ها حبي هذا تراب، لان انت اصلا ما يملي عينك غير التراب. هذا دمك خفيف تحت كلينكس مي صخام. ما عندي كلينكس، لحظة اشوف. شنطش كبرها. هاك هذا شو؟ تحرق تحرق. شو؟ افتح عينك. لا هي وسخة وخري. وسخة. وسخة شنو هذا ال scarf مالتي؟ scarf تحرك شهر. وخر ايدك. وخري. وخر ايدك. شوي شوي. تعال. شوي شوي شوية. شوية شوية. ها. لحظة. راح التراب؟ والله راح. شنو؟ عشت ايدك دكتورة؟ ولو هي اكيد ايدك الحلوة هي هاي الطيبتنا. مو ال scarf. عفوا. وين اريدها scarf. شو تسوي؟ اليوم طيب لي عيني، باكر طيب لي قلبي. سلامة قلبك. يلا. والله صارت.